السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم طليت عليكم بهذه السلطة الرمضانية الصحية والغنية بالألياف. صراحة صدقوني تجي بزاف خفيفة ومريحة، يعني تريح l'estomac. راه على بالكم déjà، شوفوا شكلها شحال يشهي. اذا نروحوا مباشرة نحضر la vinaigrette، نحضر la sauce اللي راح نرافقها مع هذه السلطة. انا راح نخدمها عيني ميزاني، نتوما تبعوا معايا. هنا راح نحط مغرف صغيرة نتاع موتارد، نزيد عليها مغرف كبيرة مايونيز، ونزيد عليها واحد الزوج مغارف كبار نتاع خل ولا عصير الليمون كيما تحبوا، ونزيد عليهم تاني الزيت، زيت الزيتون. انا خلطت، درت شوية زيت الزيتون وشوية زيت النباتي العادي. اذا تحبوها بزيت الزيتون ديروا غير زيت الزيتون، évitez الزيت النباتي. ومن بعد نسمها، نزيد لها الملح، الفلفل الكحل شوية برك، ما تكثروش، شوية فلفل الكحل، الثوم، سنة نتاع ثوم ولا زوج سنات، ترجع ليكم اذا تحبوا الثوم ديروا. ونزيد ثاني نسمها بشوية نتاع معدنوس، البصل المجفف اذا كان عندكم. انا هادو كاع ما عنديش، les ciboulettes، ciboulette مجففة راهم كامل يتباعوا في les supérettes، انا بصح ما عنديش، mais راني نخبر فيكم اللي متوفرين لها تقدر ديروهم في هاد la vinaigrette، يعني يعطوها واحد البنه هايلة. C'est bon، هذا هي واش فيها. نخلطو مليح، كي نزيد الزيت نخلط مليح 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 بالمغرف ولا تقدروا حتى بال fouet، لازم هذاك الزيت يدخل مليح يندمج مع المكونات. ومن بعد نخففها بواحد المغرف نتاع حليب ولا ماء، نخفوها بشوية مغرف نتاع حليب ولا ماء. هذه هي la vinaigrette. وذوقوا ذوقوا، الا تحبيها مخلخله بزاف زيدي الخل. بالنسبة للخضره انا درت البطاطا والزروديه، البسباس، درت القرنون، درت البصل ثاني قطعته هكذا جوانح هكا بالطول، وثاني بخرته. انا هذه هي الخضرة اللي كانت عندي درتها، اذا كانت عندكم اللوبيا الخضراء ثاني. ودرت بيضات ثاني يتفوروا كما راكم تشوفوا، راني حاطتهم غير هكا فوق الخضرة. وتبلوها كي تحطوا الخضرة تتبخر، تبلوها شوية ملح وشوية فلفل كحل. كي تحطوا لها الملح وهي تتبخر تجي بنينه. انا هنا كيما راكم تشوفوا من الكسكاس نيشان للطبسي حطيت الزروديه هكذا من الفوق باش اللون تاعها يبان هكذا شوية شباب يفتح النفس، وشبحتها بالبيض المسلوق، كانوا عندي les cornichons، الزيتون، وهي هكذاك سخونة. سقيتها ب la vinaigrette باش تدخل فيها، باش هذيك la sauce تدخل في الخضرة. C'est bon، هذه هي السلطة نتاعنا نتاع نهار اليوم، خفيفة ومشبعه. كي ديري salade هكذا منوعة كامل بالخضره، انا surtout القرنون نموت عليها سلطة هكذا يتشبع، تاكليها غير وحدها تشبعك. درك نبقى غير نقول لكم صحة فطوركم.